ما كلاش هنا ترى ما كلاش وما يعرفش ياكل شوا، والله ما يعرف. رانا في فرجيوة، ولاية ميلا، عند الشواي العم بريهمات، 81 سنة في عمره، 55 سنة في الحرفة. تشم ريحة الشواء وهي طالعة مع الدخان وتفهم باللي اللذة راي هنايا. الله يبارك، وين هذا اللحم طريع الكبده؟ وين بلاصة هذه؟ الشوا عنده حاجة أخرى، اللحم طري كيما يلزم، يذوب وحده. الناس تقعد تسنى، كل واحد وبلاصو، ساعات يخلص بكري كيما صرات لنا احنا اليوم. ما وجدش علينا حبيبي، والله سامحنا، نكملوا الجماعة هذه ونعاودوا ندخلوا جماعة خلاف. ماشي محل عصري ولا فاخر، بصح فيه واحد الروح، فيه واحد البساطة والنية، وفيه الكرم والضحك تاع عمي بريهمات اللي يستقبل كل واحد كأنه ضيف عزيز عليه في الدار. ويشوف ان شاء الله نخدم مع 10 من الناس ياكلوا مليح، وما نخدمش مع 100 وما ياكلوش مليح. اللي فوت من فرجيوة وما يذوقش الشوا تاع العم بريهمات كلي ما كلاش اللحم. والحميص راهو على الجمر، حتى الحساب راك راح تحسب وحدك. كي تحطها في فمك اي دوبه دوب، جوز مدغاس راحت. وانتايا قل لي وين كليت احسن شوا في الجزائر؟ حسها وحدك. خليها لي في commentaire.